بنتك أسلمت وقد زوجوها، يقبع في السجن له 8 سنوات. طيب هل اعتقلوا زوجته ووعدوكم نعم، يعني زوجته يعني كانت خارجة من المدينة السياحية. اسمها ايش؟ اسمها مزول سليمان. بنت عمي. وخارجة من المدينة السياحية، واعترضوا لها يعني في البوابة وشلوها. وكم جلست في المعتقل؟ هم شلوها خلاص، ما عاد شافوها. وطلبوا من أهلها 300,000 عشان يدوروها. أخذوا الفلوس وفديت الوجه ذي قفة. فعمي صار مسكين يعني على أساس يعني ترجع بنته، فأدى المبلغ لهم وساروا. وبعدها يعني يوم يجي ويوم يصير، وأحيانا يغلقوا التلفون وإحنا ما يردوا على التلفون. في الأخير يعني إلى رابع يوم اتصلوا بعمي، قالوا والله يا سليمان يعني بنتك أسلمت. بنتك أسلمت وقد زوجوها. يا جماعة لحظة، أنت تتكلم على زوجة ليبي سالم. ليبي. وكيف زوجوها؟ يعني طلقوها من ليبي؟ لا ما طلقوها ولا شيء هكذا يعني، ولا عقد يركب عقد في جميع الديانات. أعرضنا يعني مصانه كأعراض المسلمين بموجب الشرع الإسلامي. وقالوا تزوجت. طب هل قالوا لك بنت عمك تزوجت على من وجابوا اسم زوجها؟ أيوة، هو واحد يعني من عنده من صعده، من الحوثيين. أيوة من الحوثيين من صعده يعني. اعملوا اشتراك ولا شقع بك حاجة، يفرق معنا كثير. الله يحفظكم كرة كرة.